السلام عليكم. هذا ونكمل الماتش تاع الريال مدريد مع اف سي برشلونه. لو كلاسيكو لو سول لونيك في لو موند. ما كانش ان اوتر كلاسيكو في بلاد واحده اخرى، ما يكذبش كاع عليكم خاوتي. لو سول كلاسيك او موند جاي في لاسبان ما بين الريال والبارسا، ولا البارسا والريال على حسب البلاد اللي يلعبوا فيها. كاع لو موند يستنى هذا لو ماتش. واقيلا سي لو ماتش لو بلو ريغاردي في لو موند. من يلعبوا هادو لي دو زيكيب الناس كاع تشوف. اما اليوم كان كاين ماتش الله يبارك، شباب مليح. ديجا كاين كاع لي زانغريديون. برومييرمون الريال بارسا، دوزيامون لي زونترينور دو ليجوند تاع لي دو زيكيب اللي لعبوا في لي زيكيب تاعهم. زيدان كان يلعب مع الريال بكري وربح معاه لا ليغ دي شامبيون و بليزيور تيتر تاني. تسمى سي ليجون تاع الريال. وكومان تاني اللي لعب مع البارسا في لي زاني 90 ديبي دي زاني 90 اللي ربح معاهم تاني لا ليغ دي شامبيون. كانوا يعيطوا لها قبل ما يعيطوا لها ليغ دي شامبيون كانوا يعيطوا لها لا كوب دوروب دي شامبيون. ربحها معاهم وربح بليزيور تاني تيتر مع البارسا. تسمى في زوج سي دي زونترينور تاع لو كلوب في الدم، كيما يقول لك في الدم. تسمى يونطريني باسكو يحب الكلوب تاعو. وهذه وحده. زيد عليهم لي سوبورتور لاسبان. من يكون راح يلعب لاسبان تحبس كاع يشوفوا، تسمى كاع مركزين عليهم. واليوم كان ماتش سخون خاوتي. تاعيا سي توجور اربح البارسا ولا الاخر يقول لك نربح الريال، المهم ما نخسرش معاهم. يا كان كلش غير هذا الماتش اللي ما لازمش نخسروا. الماتش في روحو كان ماتش شباب مليح. كانت لانتونسيتي الحراره. حاجه واحده كانت خاصه البوبليك خاوتي. ماتش كيما هذا نورمالمون يديروا له البوبليك، ما يكذبش كاع عليك. دوماج مي هكذاك. والماتش كان مليح، تعيش لو ماتش هذاك. وثاني حاجه واحده اخرى اللي خسرت الماتش سيتي الشتا، سورتو دوزيام ميطون. تسمى الماتش ما نيفو ما نقولوش نقص، مي لي جوار ما ولاوش شغل يلعبوا اليس كيما تسمى لا باس لي بالون يروح في الطابي ولا هكذا. الكوستات كان مليح مع الشتا اللي طاحت هذه. كون جاو كيما السطاد تاع بكري كون الماتش حبس ديجا. مي فرونشمون الماتش كان مليح. بون لي زيكيب راك عارف غير لي ستار ما كان نهضروا. كاين لي زابسون كيما في الريال كازار كارفال شكون تاني فاران وسورتو راموس. ما كنتش شفتو راموس وقيلا يشتو الماتش كيفاش كان ينقص في لي تريبون. والجهه تاع البارسا تاني كان كاين فاتي كوتينيو نيتو بيكي تاني راكم شفتوه في لي تريبون. مش عارف علاه ما داروهمش راموس، ما داروهمش كان يلعبوا في ليكيب ناسيونال ولا كراي ناضت بيناتهم. الحصول الماتش كان مليح. بلوس دو بوسيسيون بال البارسا. مي جو كان متكافئ. لا بروف في لي تير البارسا 18 نورمالمون من وحده تكون زعما مسيطره على الاخرى. تشوف وحده بالك عندها 20 تير والاخرى 2 ولا 5. نو هذيك عندها 18 والاخرى عندها 14. بريمير ميطون الريال سانسيرمون لعبوا خير بور موا. داير ماركاو زوج بنزيما و كروس تاع الكوفرون. ماركاو دو بوت. لعبوا خير راطاو. كانت عندهم لي زوكازيون. هذاك فينيسيوس خويا سم تاني كيما يقول لك. والدوزيام ميطون تاني البارسا دارو لعبوا تاني بيان. ميسي كيما يقول لك كالعاده. ميسي هو ميسي، سي لو ميسي تاع البارسا خويا، سي الميور. حتى يزون ريدوي لو سكور في لا دوميور دو جو. ومنها داروا لو تو بور لو تو. وزيد عليها زيدان خرج ضربه واحده كروس بنزيما وفينيسيوس. السيد راه باين يخمم في الماتش تاع لا ليغ دي شامبيون كونت ليفربول. يقول لك راني رابح 2-1 بالك ندير ماتش نيل ولا بصح راه سيور يخمم على الماتش تاع ليفربول لا ليغ دي شامبيون حاجه امبورطونط. دوكو مال البارسا في لافان دو ماتش كانوا هما مسيطرين لي زوكازيون راطاو. الريال نقول لك كانوا بلوز او موان كونتر اتاك وكاع تاني لعبوا طري بيان. ماتش بليزون يعجبك تشوف ماتش كيما هذا. كي تسنى ماتش كيما هذا على بالك كلاسيكو تفرح.
دار حتى لا ديرنيير سكوند اللي بون 90 مينوت خرجوا كارطون روج كازيميرو، ولا ديرنيير سكوند خويا البارسا رقاو ليغاليزاسيون على هكا ضربه ترانسفيرسال. نجي نقول لك بالك سورتو حنا لي زالجيريا نص بارسا نص الريال، نص فرعون نص داخل. المهم الماتش كمل 2-1 بور لو ريال. في لي فيكتور وقيلا الريال يفايت البارسا وقيلا بدو ولا 3 ماتش حصل سيني كو كيما نقول لك بارتي ريميز العام الجاي، كل عام نستناو. هذا ما كان خاوتي. ما بغيتش نروح نرقد بلا ما ندير فيديو على ماتش كيما هذا. خاوتي تهلاو في رواحكم، واش نقول لكم على بروشين، ومن هذاك الوقت بالك ما ندير لكم فيديو الا غدوه العباد بالرحمه ندير لكم فيديو. السلام عليكم.